هيك رح تضلك ساكت؟ جبر بليز افهمني، أنا في وراي مشاكل، مشاكل وهموم ما بقبل حملك ياهن، ما رح يجيك مني إلا وجعة الراس. أنا بحبك لأني بحبك، ما رح أذيك. هي ما حجة هي. بكل حال ما عاد في داعي للحكي هلا، خلص. أنا لو قادرة أحميك وأحمي حالي أكيد بكت سفرت. أنت مالك مسافرة، أنت هربانة، هربانة من البلد وهربانة من شغلك وهربانة من ثروات. طلعي فيني، أنت هربانة مني أنا كمان. لا لا، أنت هيك عم تظلمني. أنا فكرت بالحكي اللي حكيناه آخر مرة ولقيت إنه معك حق. فعلا أنا وياك ما فينا نعمل شيء. جمال أنت بتعرف قديش أنا بحبك، بس أنا خايفة. خايفة عليك وخايفة على حالي، وإذا بدك خايفة على الحب اللي بيناتنا من هالظروف السيئة يلي عايشينها. بدي أسافر وبدي آخذ معي هذا الحب وحطه بقلبي وأحميه. هيدا الشيء الوحيد اللي بعده عايش فيه. بدي أنام وأوعى وأنا عم بفكر فيك وأنا عم بحبك. إذا عن جد بتحبيني انتبهي على حالك. انت هلا عندك فرصة جديدة، وسط دنيا جديدة وناس جداد، بس اوعك تسمحي للي الله خلقه انه يجرب يأذيكي. حطي كل شيء ورا ظهرك وارميه على الله. بعدك بتحبني؟ الأيام رح تثبت لك. طيب قديش؟ تحرم علي النسوان كلها من بعدك، بكفي هيك؟ مش رح اشتاق لك.